Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba bikum, on commence pour Physique Zone. Donc, on va faire la correction de la série numéro 1, de la légende de l'IS 1. Donc, seulement on va faire les deux premiers exercices. Donc, le premier exercice, quel est le nombre, le plus grand nombre que l'on peut stocker dans un octet. Donc, un octet, c'est quoi le plus grand nombre اللي نقدر نستوكيه c'est-à-dire العدد الأكبر اللي نقدر نستوكيه في un octet. C'est la même chose إلا عطيتك 64 بيت دونك سي كوا العدد الأكبر اللي نقدر نستوكيه. وهنا قال لك إلا عطيتك ان بيت شحال من نومبر جو بو ريبريزونتي. اوكي. وفي الكاتريام كيستيون قال لك un disque dur a une capacité de 40 gigaoctets. Quel est le nombre de bits que l'on peut stocker sur ce disque. دونك يعني الا عطيتك واحد الديسك دير فيه 40 جيجا اوكتي تقول لي شحال من البيت كاين فيه. دونك سي سا اكسبليكاسيون ديال داكشي. قال لك لو بروميي شوز دونك الا عندك ان اوكتي راه فيها 8 بيت. دونك هذيك ال 8 بيت تتهزها وتدير 2 على بويسونس 8 وتتنقص 1 وتتعطيك 255. سي سا لو بلو غران نومبر اللي تقدر تستوكي في ان اوكتي. علاش خدينا ديك درنا ديك موان زين حيت نبداو ا 0 تنستوكيو 0 et ainsi de suite. Ok, c'est le compte à 0. Bon, donc c'est ça, le plus grand nombre. Donc le plus grand nombre, et là, le plus grand nombre que l'on peut stocker dans le 64 bits. Et donc il a été 64 bits encore une fois, c'est la même chose. 2 à la puissance 64 moins 1. On va تعطيك واحد le nombre كبير هكا. donc هذا وغتنقص منه 1. donc c'est ça. il a عطيتك ان بيت وقلت لك شحال من نومبر جو بو ريبريزونتي. alors tu peux représenter 2 à la puissance n nombre. دونك هنا علاش تنديرو موان زان حيت تنبداو لو كونت ا 0 صحيح. دونك ici ما تديرش موان زان. دونك سي سا. دونك في الديرنيير كيستيون قال لك الا عطيتك 40 جيجا اوكتي شحال من بيت كاين فيها. دونك باش دير الكونفيرسيون عندك 1 كيلو اوكتي هي 1024 اوكتي. هاد 1024 هي 2 على البويسونس 10. دونك الا بغيتي 1 ميجا اوكتي سي 1024 كيلو اوكتي. ولا بغيتيها اون اوكتي خصك تضرب في 1024 كون فوا. دونك تتوصل ل 1 جيجا اوكتي اللي فيها 1024 ميجا اوكتي. وتبقى طالع الا بغيتي تيرا اوكتي الا بغيتي لي زوطر. دونك سي سا. دونك هنا غتجي الور دون ان ديسك دور دو كاباسيتي دو غارونتي لو نومبر دو بيت. غتضرب هاديك 40 تضربها في هادي هاد 1024 باش تحول الميجا اوكتي. ضربها في 1024 باش تحول الكيلو اوكتي. ضربها في 1024 باش تحول الاوكتي. وتزيد هاد 8 باش توصل لي بيت. دونك سي سا البروميير اكزرسيس. دوزيام اكزرسيس على وديك لي كونفيرسيون. قال لك دوني لو برانسيپ دو كونفيرسيون دان نومبر دو لا باز 10 à une base 2. دونك الا عندك واحد النومبر في لا باز 10 comment je peux faire pour le représenter la base 2. يعني باش ندير الكونفيرسيون. دونك عندك تقدر دير division successive par 2 avec notation de reste tant que le quotient est non nul. يعني عندك هذا هو لو نومبر اللي بغيتي تريبريزونتي اون بينير غتبقى ديفيزيه بار 2 حتى توصل للكوسيون اي 0 طونك داك الكوسيون اي نون نول ريبيتي. دونك tu dois diviser. دونك غتبقى ديفيزي حتى توصل ل 0. ملي دير هاد لي ديفيزيون il faut prendre les restes du bas vers le haut et noter au fur et à mesure donc de droite à gauche. De gauche à droite ici, de gauche à droite. Ok, pardon, après. Ok, de gauche à droite. Donc on va comme ça. تاخد 1 وتحطو ici, 0 تحطو ici, 1 تحطو ici, 0 تحطو ici. donc غادي هكا. وبالنسبه للنوطاسيون غادي هكا. donc c'est ça. donc عندك 10. donc 10 on base 10 c'est ça on base 2. donc c'est ça. نمشيو l'autre partie. قال لك le principe de conversion d'un nombre de la base 2 à une base 10. donc il a بغيتي دابا دير l'inverse باش تدير multiplier le bit par 2 avec une puissance croissante de gauche à droite. donc en commençant à la puissance 0. comment ça يعني غنديك هاد la représentation binaire ديال 10 اش غدير لها. غتبدا من الكوش. قلنا غتبدا من الكوش. دونك الكوش سي هاد الجهه وهذا سبب. دونك غتبدا من الضغط ici. اوكي نبدل هادي حتى هي. دونك
في البيسي عندك شي حاجه وهنا دونك تقدر تقلبو شويه. المهم غتبدا من الدغوات سي با من الجوش. دونك من الدغوات غتمشي هكا وتطلع. دونك غدير زيرو، هاد زيرو هي هاد الزيرو اللي كاينه ايسي. اوكي غضربها في دو على بويسونس زيرو. دونك غتمشي لواحد، هاد واحد هادي هي اوكي هادي غضربها في جوج على بويسونس واحد. هنا ديك لا بويسونس راه 300 دونك زيرو واحد جوج تلاتة. وتمشي عاوتاني هاد الزيرو غضربها في دو على بويسونس دو. هاد الان غضربها في ان على بويسون في دو على بويسونس 3. دونك وغتجي غتشوف شحال عندك هنا سي 8 بلس هنا زيرو بويسكو تضرب في زيرو، هنا جوج وهنا زيرو حيت تضرب حتى هي في زيرو وتجمع هادشي كامل تيعطيك 10. سي سا البرانسيپ ديال الكونفيرسيون من باز 2 لباز 10. اوكي بالنسبه للبرانسيپ دو كونفيرسيون دان نومبر دو لا باز 2 ا اون باز 8 اش تدير؟ تجيب هذيك الباز 8 اش تدير لها ديك ال 8 تتنقص منها 1 تعطيك 7. هاد 7 غتشوف شحال من بيت خاصك باش تروبريزونتيها في الباز 10 في الباز بينير. دونك هادي غنحولوها للباز بينير تعطينا 3 بيت. دونك هادوك 3 بيت on va les utiliser. Alors il faut toujours diviser la représentation binaire en bloc du 3 bits avec complétion à gauche par des zéros si nécessaire. Donc هنا toujours là عندك واحد لو نومبر خاصك تروبريزونتيه en binaire. on faut يكون عندك en binaire خاصك ديفيزيه بار بلوك دو 3 بيت. وملي ديفيزيه تماك تشوف الا خاصك تكمل بدي زيرو تزيد الا خاصك تكمل هذوك الديفيزيون. مثلا الا عندك 4 لي شيفر اللي ديفيزي غيبقى واحد بوحدو خاصك تزيد له دي زيرو باش يكمل هذيك 3 بيت. دونك ابري ça ترومبلاسي chaque bloc par son chiffre correspondant. كيفاش الشيفر كوريسبوندون؟ عندك الى زيرو راه سي سا لا ريبريزونطاسيون بار 3 بيت، le 1 c'est ça, 2 c'est ça, 3 et ainsi de suite. Donc 7 c'est comme ça. Donc par exemple il y a le 10 donc représenter en binaire هنا راه سي 2. je vais remplacer ملي تمشيو سميتو الجيت هاب غتلقاو داكشي ديجا رومبلاسي. دونك هنا سي 2 اون باز 2. دونك هذا سي اون بينير ان ديفيزيون اون بلوك دو 3 بيت 3 بيت. دونك تناخذوا هاد الان بوحدها وتناخذوا هادو بوحدهم. دونك après ça je vais compléter. اش غنكومبليتي؟ غنكومبليتي هاد الان اللي كاين بوحدو خصني نزيد معاه 0 و 0 باش نكمل ديك 3 بيت. كملت 3 بيت تندير رومبلاسمون تنشوف هاد 0 0 1 راه الكوريسبوندون ديالها هو واحد وهاد 0 1 0 سي 2 تنحط 2 وتنجمع داكشي ابخي تعطيني 12. دونك اون باز 8. هنا سي اون باز بينير حتى هي غنرومبلاسيها باردون. Donc, pour l'inverse, il suffit d'inverser les étapes. يعني خصك ترجع comme ça عندك هذا. donc غتاخد واحد donc غدير له donc هاد الواحد غتشوف غدير comme ça غتسيباريهم. الواحد غترجعو comme ça الريبريزونطاسيون ديالو. جوج غتحط الريبريزونطاسيون ديالو في الاخر تتحيد هادوك لي زيرو اللي كاينين في القدام حيت ما تيشونجيوش وصافي تتعطيك لا ريبريزونطاسيون بينير comme ça. دونك تترجع كوم سا. دونك il faut inverser les étapes. بالنسبه للباز ديسيم الا بغيتي تمشي من الباز بينير للباز اكزاديسيمال سي لا ميم شوز. غتشوف 16 ناقص 1 اللي هي 15 شحال من بيت فيها في البينير. دونك فيها 4. دونك توجور خاصك ديفيزي لا ريبريزونطاسيون بينير اون بلوك دو 4 بيت. دونك avec complétion à gauche avec les zéros si nécessaire. Donc remplacer chaque bloc par son chiffre. هنا غير تاخذ 4 لي بيت. افون كناخدو 3 دابا غتاخد 4. دونك انا خصني ندير 4 هنا اونكور فوا. دونك باردون دونك نزيدو. دونك باغ اكزومبل هزينا 20 اون باز 2 هنا حتى هي سي باز 2. اوكي دونك سي كوم سا لا ريبريزونطاسيون اون باز 2. Donc il faut diviser en bloc de 4 bits ici. Je vais remplacer parce que d'être copier-coller. Ok. Donc ملي diviser غتعطيك comme ça. دونك واحد لواحد مازال خاصها تكمل 4. دونك غتزيد عليها هاد لي 0 باش تكمل 4 بيت صافي. ملي تكمل 4 بيت ترجع لهاد الطابلو تشوف شنو هي هادي سي 1 شنو هي هادي سي 4
Là, une fois, c'est ça, 4. Allez. Donc, c'est comme ça. Après, tu remplaces, tu as داك الشيء تدير en base 16 وهنا راه c'est 2. Donc, je vais remplacer. Donc, ندير la rectification ديال du comment غتلقاوه déjà modifié ملي تكليكيو على اللين اللي غيكون في الديسكريبسيون. الا بغيتي دير لي زوتر كيستيون راه سي سامبل. دونك هادو اللي بقاو قال لك donner le tableau de correspondance des 15 premiers nombres entiers dans les chiffres de les différentes bases. يعني خصك هاد 15 les 15 premiers nombres entiers خصك تحولهم لي باز كاملين. اوكي اوكي ابري سا قال لك عطاك écrire les nombres suivants dans chacune des bases. دونك حتى هادو خصك تحولهم وصافي دير التحويلات. دونك غتستعمل باش الا بغيتي تمشي من الديسيمال الاكزاديسيمال خصك دوز من البينير توجور. الا بغيتي تمشي من المهم تمشي من الاكزاديسيمال الديسيمال خصك دوز من البينير. سي ميو دو باسي بار لو بينير باش يكون داكشي مزيان. اوكي دونك سي سا. دونك غتلقاو اللين ديال هاد دو كومون في لا ديسكريبسيون. دونك الا بغيتو اونكور باش تستعملوا واحد الكونفيرتيسيون اون لين راه غنحط اللين ديال هذا. دونك تحط هنا النومبر ديالك اللي بغيتي تحط في الباز اللي بغيتي وتدير باغ اكزومبل حطينا 23. دونك يعطيك لا ريبريزونطاسيون ديالو دونك في لي زوتر باز. الا بغيتي تقراو اونكور اون فوا سور هاد الكونفيرسيون راه عندكم غنخلي لكم هاد اللين دونك في الدو كومون الا بغيتو تقراو دونك اونكور conversion des bases. Donc c'est ça. Bon courage tout le monde. ما تبخلوش عليا بواحد الجيم. الا مازال ما درتيش سبسكرايب مع تفعيل زر الجرس باش تدعمونا ونستمروا في العطاء ان شاء الله. Et bon courage tout le monde.